هلو يا شباب، اليوم راح اعلمكم كيف تحطون شاشة هاي مال فيديو على الشاشة مالتكم. هسه اليوم اعلمكم. شوفوا هذا الفيديو اللي انا سويت فيه. ركزوا على هاي الشاشة، شوفوا هاي الشاشة. اليوم راح اعلمكم كيف تحطون. اكو اول شي تحطون هنا، تدوسون على هذا، شوفوا على هذا، ايه، دوس على هاي، وهذا اسم التطبيق. هذه هي. اكو هسه راح اجيبكم، جبت لكم اعدادات الرسم. هسه نحط هاي، نجيب هاي. اليوم راح اعلمكم هذا الاسم، شوفوا الاسم هنا، وهذا صورة التطبيق. هسه شنو؟ نوخر هذا، نروح هنا، ندخل، ندوس على هذا، بعدين ندخل، انتظرنا. هسه شو نسوي؟ اي فيديو تلقونه قدامكم، مثل هذا قدامكم، اي فيديو تختارونه، مثل هذا، مثل هذا، مثل هذا، كل شي قدامكم. فانا راح اختار هذا. نختار اي فيديو تختارون عادي، اي فيديو، بس تدني لا، بس هاي كل الفيديوهات تختارون. شوفوا هسه صار. هاي وهاي شوفوا، نقدر نختار هذا، نقدر نشوف ونقدر في بعض قناة. نقدر نسوي كل شي. نقدر نطبق له كل شي نختار. يلا حطوا لايك، اشتراك، يلا باي.